طلعوا ليها الصايه. خصنا نديروا قانون ممنوع الصايه مينيه. السيدات اللي خدامين مضيفات الطيران دايرين المينيه، لبسوهم سراول. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله. اسمك كريم؟ رشيده بوجا. قلت لك مثلا دابا كاينين بعض الشباب، لحقاش لاحظت هذا الشيء هذا غير في هذا الوقيته فاش تلاقيت معاك، لاحظت بعض الشباب كيتحرشوا بك. شنو بغيتي تقولي لك الشباب؟ شنو الفكره؟ الله يهديهم، c'est pas bien، غتمرضونا نفسيا. الا تحرش بيا 1000 واحد في النهار، كي غنولي النفسية ديالي؟ في ديننا الاسلام غض النظر. اش تقول لي متبرجة متبرجه؟ الاوروبيات متبرجات، جايين ب deux pièces يعوموا عندهم في البحر ديالهم، البحر بلا حوايج. كاين شي اوروبي كيتحرش عليها هي في البحر بلا حوايج؟ علاش مالنا حنا مسلمين، علاش حنا ما نغضوش النظر؟ يلا جاوبني، لا جاوبني، قنعني. الصايه مقزبه عليها، طلعوا ليها الصايه. خصنا نديروا قانون ممنوع الصايه مينيه. السيدات اللي خدامين مضيفات الطيران دايرين المينيه، لبسوهم سراول. افتخر كوني مسلمه، مسلمة مغربية امازيغيه، وافتخر مليار مره. ولو لم اكن مسلمة مغربية سوسيه بالخصوص لتمنيت ان اكون مغربية سوسيه امازيغيه وافتخر. et vive إيمازيغن. انا نتهدو اللبان الحر.